بس. يعني كلمني على قولة يعني مولانا الشعبي شلون؟ طبر ما شئت أن تطبر إن كان هذا مما يجوز لديك، زين، فقها وعندك عليه رأي فقهي واضح وصريح، واحترم من لا يطبر، واعلم أنه متدين مثلك وعنده مرجعه ويتعبد بهذا الرأي. هو مطيع لله فيما يمتثل، وأنت مطيع لله فيما تمتثل. إذا كانت هذه القاعدة فعلام هذا التراشق؟ ومع من نتراشق؟ مع الذات، مع النفس، باسم من نتراشق؟ مع الحسين. إذا كنا ندعي هذه ألف باتاء الثقافة الحسينية أن هذه سفينة نجاة، سفينة نجاة للناجي، والله سفينة نجاة للغارق، سفينة نجاة للغارق. نعم. إذا كنا هلكا وغرقا فخذني يا عمي إلى سفينة النجاة. وإن كنت أراك أنت هالك وغارق أخذك أنا لسفينة النجاة، ولا الحسين عليه السلام، هي الحسين. فإحنا إذا نصعد هذه السفينة، فمولانا ما يخصك أن أنا شنو توجهي الفقهي، لأن هذا ما يخصني أيضا. أنا أقلد، أنا لا أعتقد، أنا مو منتج رأي فقهي، أنا متعبد بالآخر. يعني أنت ما تلزم أحد إيه؟ يتبع رأيك كفقهي؟ لا طبعا لا مولانا، شوف وهلم جرة. إذا أنت شيخنا تفضلت طبر وخذ راحتك. كيفك أنت تقلد من يجوز تطبير؟ طبر، من قال لك؟ وبالعافية عليك.